السلام عليكم ليكيب. دونك ايبيزود جديد في الماء ديجيتال. اليوم دونك نشوفوا لا ريداكسيون ويب à l'ère du digital. اليوم عندنا l'honneur l'immense honneur d'accueillir avec nous monsieur Anis Babsia. Donc sans plus tarder نخلي له la parole هو يبريزونتي روحه خير. أنيس تفضل. يزيد فضلك. السلام عليكم. Bon, Anis Habibsia, je suis entrepreneur. Je suis spécialiste dans la rédaction web ou la production de contenu, donc, entre autres, et en général en social media, en marketing digital. J'ai lancé beaucoup de projets, j'ai créé des agences où la spécialité TAHA, donc c'est des niches. Et je suis également formateur en social media et justement en rédaction web. Et اليوم أنا معلومات digital pour parler justement de ce sujet بزاف الناس ما يدولوش l'importance اللي يستحق. Exactement. Texte, c'est un élément crucial dans le message de la communication. Et on constate que en Algérie, du moins, l'importance est normalement يوكيبيها l'importance اللي يستحقها. كونفيرميو برك الصون إذا راهو بون. دونك بعد يكونفيرمي لنا لا ريجي يقولوا لنا ياك فارس. دونك شوف لنا اذا الصون راهو بون. كملنا تو نسيم انيس. دونك انيس مليحه تاع نسيم. عندي صاحبي نسيم على بها. فوالا دونك يعطيكم الصحه لما ديجيتال. يعطيك الصحه انت على لي ديسپونيبيليتي تاعك على لانفيتاسيون نورمالمون. مي ما نعرفش شكون نعرض واحد اخر باسكو ان فيت حنايا لاجونس تاعنا الجيري بازيتنا في رانا جيران تما بصح في خبره اكس بيرستوب. دونك انيس دونك انت اللي عرفتنا. انا عرفت مليحه. اليوم رانا عند انيس. اليوم ما معنا. فوالا دونك يعطيكم الصحه لما ديجيتال. يعطيك الصحه انت على لي ديسپونيبيليتي تاعك على لانفيتاسيون نورمالمون. تما الكورسوس تاعك اكزاكتومون باش نفهموا كيفاش حنايا لاجونس تاعنا الجيري بازيتنا. رانا جيران تما. ميم سي جو سوي خبره اكس ماركتينغ في انيس الحقيقه. انيس دونك انت اللي عرفتنا. انا عرفت. مليحه. اليوم رانا عند انيس. اليوم ماستر en lettres, encore en littérature. Et donc قريت التكست sous كاع لي زونغل تاعو. Voilà. Et شويه بشويه glissé بديت quand j'étais jeune junior بديت في la rédaction web. Donc c'était un mi-temps quand étudiant. كنت dans une agence ou là? كنت dans une agence exactement. Et j'ai commencé à faire de la rédaction web. Mais في الحقيقه ما كنتش فاهم علاش راني ندير فيها. كنت نجي يقولوا لي اكتب وكنت نكتب. شغل الخدمه باش تدي صالير تاع Et après je me suis demandé قلت انا علاش pourquoi on me paye autant باش نكتب du texte اللي يبان بازيك. Et après فهمت علاش هذاك التكست ابخي كي نكتبوا لاجونس علاش تبيعوه غالي ابخي. اكزاكتومون. فهمتني. Et j'ai commencé à creuser في الدومين و j'ai découvert le SEO, référencement ou l'importance تاع لي مو كلي. L'importance تاع لي مو كلي par exemple. Donc le SEO c'est seulement واحد من لي نيش. يعني كي تكون سبيسياليست في لا ريداكسيون ويب ولا في لا برودكسيون دو كونتوني اون جينيرال. الSEO هو وحده من لي كومبوزونت. اكزاكتومون لي كومبوزونت تاع لا ريداكسيون ويب لازم تكون تميتريزيها. تري بيان. دونك SEO ماركتينغ. وانا كونفيرمي لك فيو كو راني تسمى ديفلوبر ويب. دونك على بالي لامبورطونس تاع لي مو كلي في لا ريداكسيون تاع لي تكست. وكيما قلت انت في الاس اي او باسكو علاش دوك انايا لو كان انت ان ريداكتور كيما نتايا ما يبلاصيش لي مو كلي هادوك اللي راهم ريشيرشي لو كونتوني تاعك يكون اندكسي با لي موتور دو ريشيرش ما يخرجش. دونك فريمون سي كروسيال. يعني باش نابوي لو بوين تاعك باللي سي كروسيال لا ريداكسيون دو تكست ما ندوهاش على ليجار. قال باغ اكزومبل راني قاعد نفتح وورد نخلط هكا ونبعث. نو لازم مليح يكون عندك ان سيبورت تاع ان بروفيسيونيل في الدومين خير. اي سي سكو فون لا بلوبار تاع لي جوستومون. اذا عطى لك تكست راك مليح. يعني فاهم. اذا عطى لك تكست راك مليح. إذا عطى لك تكست يعطيك ان تكست سوا خدمه هو ولا عطاه لا كوزين تاعو كتبته له باسكو كان عندها فوالا. هذا التكست il n'est pas du tout adapté للإرغونومي تاع السيت ويب. il n'est pas adapté للبوبليك اللي راح يجي في السيت ويب باش يقراه. و il n'est pas adapté لي كريتير تاع لي موتور دو ريشيرش. تسمح لي دقيقه برك انيس. فارس صون كاروبون هاي طري بيان. اوكي باش ماشي اون كاو ماشي يسمعوا. Voilà. Donc voilà. Donc texte, pour l'instant, du moins, les clients ou les développeurs à la belle actuellement
تصرى ماشي غير احنا ولا نتوما C'est exactement ça. mais en général C'est un constat général. et après donc si tu arrives à convaincre le client تاعك باش يحط في هذاك السيرفيس يعني ينفيستي في السيرفيس باش يحط في هذاك السيرفيس ما راهوش فاهم الامبورطونس تاعو صح ما راهوش فاهم لا كونتيتي دو طرافاي تاعو يعني بور لوي عم بالك شو راك دير من راسك شو تكتب وصاي يعني كيما تكتب لا كوزين تاعو كيما تكتب انت عم بالو لورامي بسوم شغل جينيراتور دو تكست وصاي دونك ميم اذا اكسبتا يخلص ما راحش يخلص لا شغل لو كوريال تاع لو طرافاي هذا لا بريستاسيون هذا عباك صارت لنا لا ميم شوز اونتر بارونتيز انيس اذا تسمح لي صارت لنا لا ميم شوز حنايا كي بدينا نمدوا لوفر تما تاعنا كوم ديفلوبمون ويب تما لوفر تاع لا كرياسيون دو سيت ويب شغل الناس ما كانتش قانعه فريمون بالسيرفيس دونك شغل راني فاهم ابوبري واش راك حاب تقول لي شغل عم بالو هو سيت ويب شغل في شي وورد وترفد لي زيماج وتحطهم alors que كيما قلت انت فيها بلان داسبي تكنيك دونك سي ابوبري لا ميم شوز على بها شغل ديجا البروجي تاع الماد ديجيتال دونك باش نفولغاريزيو هاد لي دومين والناس يعرفوا لامبورطونس تاع هاد لي زاسبي تكنيك هادو سي ابوبري لا ميم شوز ديري بالك سي بير علاش دوك نقول لك سيت ويب انت كي تخدمه له كيبري او فينال شوف سيت ويب قدام صح كيفاش تقنعوا باللي داخل هذاك السيت ويب لو تكست هذاك ما جاش هكاك هذيك الكتيبه اللي فيها خدمه فهمتني ما il a été construit يعني لو تكست هذاك ماشي il n'a pas été rédigé il a été construit exactement هو يبار دي برينسيپ يقول لك تكست بون دون ليماجينير كومان تكست يعني نعرفوا نكتبوا ونقراو يعني سي نورمالمون نيمبورت كي بو لو فير على حسابه هو صح اي دونك فورسيمون ما راحش اي ستادير كان تبقى في الكليون العامل يعني انا جاي بوتيك تاع حوايج حبيت ندير ان بتي سيت ويب c'est-à-dire انا نقدر جو بو كومبروندر بلي ما حبش ينفيستي دون دو تكست برو لو بروبليم سي كو لي زونتربريز تاع ان سيرتان امبلور شويه ان سيرتان امبلور شغل عيب اذا ما على بالوش بلي لا كونستركسيون تما دو كونتوني يعني سي ان سيرفيس ا بار اونتيير وفيه عنده سي بروبر كومبلكسيتي احنا ما بون عيب وي مي c'est un la mission تاعنا c'est de faire passer le message c'est d'essayer نفهموهم باللي لازم يديروا ان effort là-dessus نو انا كي قلت لك عيب دون لو سونس وين عندنا certaines personnes وين ils n'essaient pas même pas de comprendre انت واش تقدر تجيب له شغل ديريكت يقول لك ريداكسيون تكست ديريكت حنا عندنا شويه هذيك تاع ما نطيحوش ملعون نعرفوا كلش ونفهموا في كلش راك فاهمني دونك دون سو سونس لا لو كان او موان يخليك تيكسبليكي له كيفاش لو كونتوني تاعك هذاك لو تكست هذاك فا فريمون انفلوي على ليماج كي فا فييكولي لو كان يخليك او موان تيكسبوزي له ومن بعد قنعته ما قنعتوش هذيك حاجه واحده اخرى هذا واش حبيت نقول لك انا هي اون فيت سكي رون لا تاش انكور بلو ديفيسيل باش تيكسبليكي له انت باللي التكست عنده ريالمون ان امباكت على لي فونت تاعو باغ اكزومبل صح هنا شغل دخلنا في ان بروبليم انكور بلو بروفون تاع لي زونتربريز كيفاش يجيريو لي زوبيراسيون ماركتينغ تاعهم اكزاكت صح كاين بزاف دي زونتربريز دايرين قد اسمها مي يا با دو ميزور تاع ريتور سور انفستيسمون ما كاش سويفي اناليتيكس يا با دو كي بي اي يتبعوهم الور كو كاين un suivi, une analyse en corrélation bien département marketing, département commercial, les actions où je est-ce que les ventes exactement. نقدروا نميزوريو الامباكت هذا صح انت كي تجي تبروبوزي السيرفيس تاعك en tant que copywriter وتقول باللي التكست تاعك راح يامباكتي لي فون تاعهم دون بزاف دي كا هو اصلا ما يقدرش يميزوري اسكو فما يقدرش il le fait pas il a pas l'habitude de le faire باللي يميزوري الامباكت تاع هاد الاكسيون اسكو راح تامباكتي سيلز تاعو ولا لا فهمتك دونك تبقى تكست عنده هو صح جوستومون انا نحب نروبوندي انيس على حساب واش قلت لنا دونك انايا ندير روحي دوك ما نعرف والو دونك قلت لنا كاين اون ديفيرونس بين لا كونستركسيون دو كونتوني ودوكا استعملت ان تيرم اللي بالك بزاف الناس ما يعرفوش هو الكوبي رايتينغ دونك اسكو تقدر تفهمنا في لا نيونس اللي كاين بيناتهم اكزاكتومون ان شاء الله دونك لا الكوبي رايتينغ سي كوا اكزاكتومون كوبي رايتينغ يا با اون ديفينيسيون يعني ريجيد مي تقريبا نقولوا بلي الكوبي رايتينغ سي لا ريداكسيون بوبليسيتير واش معناتها ايماجيني بلي كاين لا ريداكسيون ويب وكاين الكوبي رايتينغ داكور
c'est des trucs qui se chevauchent mais ماشي سوا علاش باسكو الكوبيرايتينغ ينجم يكون في الويب il est à 80% mais ينجم يكون خارج الويب ولا ريداكسيون ويب تنجم تكون du copywriting تنجم تكون ماشي du copywriting. Je vais donner un exemple pour illustrer. يجيك des fois un email, d'accord, donc c'est une offre, un email تسمى une campagne mailing ولا يشوف ينجم يكون في الميلينغ ينجم يكون في البلوج ينجم يكون ان بو بارتو يعني بارتو تقدر تسيب n'importe quel support ان تكست يقدر يكون تعرفوا باللي اذا الهدف تاعو سي دو فوندر سي ياكروشيك ويجيبك تشري قلنا دو رياليزي اون اكسيون سي دو كوبي رايتينغ سي سي دو تكست رياليزي انفورماتيف نعطيك مثال عندنا بروبوزي سيرفيس تاع بلوج كوبي رايتر سي دو فير بول بلي دارتيكل التكست تاعك راح يمباكتي لي فاسيل d'améliorer le référencement dans بزاف دي donner une valeur ajoutée c'est de l'informatique il le fait pas il n'a pas l'habitude de le faire dans de la rédaction ou l'impact تاع copywriting exactement حتى impact sales تاعو il y a une étude تاع texte هذا التكست واش اسكو ندير كول تو اكشن جوستومون انا نحب نروبوندي اسكو يعني على حسب قلت لنا دونك التكست ندير واحد ما نعرف والو دونك هذاك كاين اون ديفيرونس بين لا كونستركسيون دونك شغل كحب اوكا استعملت ان تيرم اللي بالك بزاف الناس ما يعرفوش هو الكوبي رايتينغ اسكو تقدر تفهمنا في لانيونسي كاين بين نحبوا نخصصوها بلوس لي كوبي رايتينغ Il n'y a pas une définition. Donc le marketing est bon à la fin. Mais c'est très lié. Mais les ventes, ça veut dire il est ciblé. Il est plus agressif. Agressif, ah d'accord. En gros, c'est ça. C'est le copywriting. C'est un truc qui se chevauche. Même si c'est soit. Le copywriting, par exemple, il est à 4 cas par exemple. Ou la rédaction web. La rédaction web. Le copywriting. Tu peux spécialiser en copywriting. Donner un exemple. Mais où illustrer. Même le copywriting, on fait différentes spécialités. Il dit que des fois, un email qui sont spécialisés, donc c'est une offre, un mail copywriting. C'est une campagne mailing ou là يشوف الميلينغ ينجم يكون الكومفورت لوج ينجم يكون بارتو يعني بارتو تقدر كيفاش نابورت كيل سيت تكست يقدر يكون لي زوبجي اللي ياتيري لاتونسيون يلحقك ديجا ايميل لوبجي تاعو اورجون صح رياليزي اون اكسيون سي لوبجي تاع رياليزي انفورماتيف تاع الايميل سيرفيس تاع بلوج دونك كوبي رايتر اي تو فير اول بزيد ارتيكل لي سبيسياليزي في الايميل تاعو الهدف تاعو بزاف يبعث justement انا نحب نروبوندي اناليز على حسب كما قلت لي وان شوت يعني يجيب الايميل هذاك راح يجيب دونك شغل داير الكوش راح يكون تاع اللي بالك كلاساو واش تعرفوش هو الكوبي رايتينغ كنت ماركي كاين بزاف ديال كلاساو في سبام وعباك اون فوا اون ابلاسيون كلاساو في سبام دور يعني باش تدخل دونك الماركتينغ بون طرف تقريبا خياليه كيقول لك ما لي سيبلي ما يروحش في السبام ولا ما يروحش اغريسيف داكور سبام بروموسيون ريزو سوسيو نوتيفيكاسيون بزاف حاجات على بالك الكوبي رايتينغ ايميل تاع الناس اللي ولا ريداكسيون ويب ça c'est l'exemple تاع الايميل دونك سي بور دير لازم كاين ناس اللي سون سبيسياليزي كاين ناس اللي سون سبيسياليزي في البلوغينغ كاين ناس اللي سون سبيسياليزي في جو سي با في لي سكريبت باسكو كونت اون بارل دو تكست كاين بزاف ايماجيني بلي تكست اكري كاين تكست اورال ثاني باغ اكزومبل كونت اون بارل انا قلت بلي الميساج دو كومونيكاسيون fait une partie orale, fait une partie image visuelle et une partie texte. Donc là, tu as une vidéo, c'est aussi le cas parce que le texte, en l'occurrence, c'est le script, par exemple, il y a affiché en cas d'animation. Même par exemple, quand on par exemple, un exemple, les politiciens ou là, qu'il y a une personne qui va rédiger le texte. Je pense que c'est هذا واش راك تقول لي à peu près. ولا le script تاع les vidéos ولا تاع les acteurs راك تقول لي هكا. ماشي كيف mais c'est un très bon point. كنا لاحقين ليه. سما انا نزرب انا نحرك لي زيتاب تحرق معليش سينون ندو باغ اكزومبل لي تكست تاع لي بوب
لا معليش ماشي هكا. خلينا نقعدوا في ليكزومبل تاعك عجبني بزاف في فاصون باش نريبونديو فيها ونكملوا. لي سكريبت سي كيلكو شوز. كون tu parles des discours كاين ان اكزومبل يعجبني بزاف. تروح لاباج تاع علي حداد. لاباج تاع علي حداد اون سون بيان كو لاباج تحس بلي علي حداد ماشي هو يجيريها. سي نورمال سي نورمال. اي لي ديسكور تاعو اسكو تي بونس بلي هو يكتبهم؟ Non, je pense pas. كاع لي بيرسوناليتي هكذا بوبليكي اللي يحققوا une certaine autorité, ils ne peuvent pas se permettre يعني هما يكتبوا لي تكست تاعهم. دونك هنا هذه يسموه لو غوست رايتينغ. علاه يسموه غوست رايتينغ ولا en français l'écriture fantôme ولا l'écriture nègre كانوا يسموه. لي نيغر هذوك اللي يكتبوا دونك دي بارتي في ان بوكان واحد اخر يكتب مي سون لو سيتي. l'écriture nègre en marketing ولا كي خرجت من الدومين ليترال ولا يسموها l'écriture fantôme باش ينحوا ثاني هذيك نيغر اللي ولات ديرونجي. مع الراسيزم كامل. دونك الغوست رايتينغ وشنو هو؟ سي تفاصي روحك باش هذاك التكست تردو لو بلوس بوسيبل يبان باللي تاع علي حداد و اكس. فهمتني؟ البروبليم تاع الغوست رايتينغ سي باش تشوف باللي سي دومين سوبر كومبلكس. كاين ناس مرضت من الغوست رايتينغ. علاش؟ ايماجيني تو بوكو دو كليون وكل واحد لازم تدخل في راسو باش تكتب له التكست تاعو. تولي سكيزوفرين. اكزاكتومون صح عندها دي دوماج بسيكولوجيك باسكو لازم واحد يعني سورتو كي امبليكي روحو في الخدمه تاعو يل فا فريمون انكارني البيرسوناج هذاك يعني يدخل في البيرسوناج هذاك وتتقنها بلا مزيتك باسكو اون جينيرال لي كليون كي باي بور دي غوست رايتينغ سي ديجا امبورطون اللي ما عندهمش مابا الوقت يكتبوا شحال يهضروا في لي ديسكور تاعهم في لي كونفيرونس تاعهم اكسيتيرا. اي دونك واش لازم دير في الغوست رايتينغ؟ لازم تدخل في لا تيت ولا بو تاع البيرسوناج اللي تكتب له. دونك تقرا بيوغرافي تاعو تروح تشوف لي فيديو تاعو كيفاش يهضر. لازم تعرف نيفو انتيليكتوال تاعو باش تجي ميزور واش من كلمه دير واش كلمه ما ديرش باش تبان باللي سي ناتورال يعني تاعو. هذه خلينا هذه غير لا بارتي وين لازم تدخل في لابو تاعو. خلينا من لا بارتي وين لازم التكست تاعك يكون ادابتي للبوبليك اللي راه يهضر معاه. هذه سي نوت بارتي. وكاين ثاني لا بارتي وين سي دون لو كا وين هو سي ان دونك هذا لي كونفيرونس. دير في بالك انيس اذا تسمح لي اون ميم طون حنا دائما نقولوا تسمى لودونس تاعنا دونك اللي حاب يبوزي لي كيسيون دونك راني نعس انا كاين لي كيسيون دونك اللي عس مليح دونك اللي حاب يبوزي لي كيسيون سوا بار كومونتير وما تنساوش ثاني تقدروا تعيطوا للبروفيل تاع لما ديجيتال دونك ابل ميسنجر تعيطوا تبوزيو لا كيسيون لانيس مو يريبونديو لكم بو بروفيتي تسمى من لا بريزونس تاع انيس معنا اليوم. انيس donc قلت لك dans le cas où c'est du ghost writing où c'est un discours de conférence etc. exact. لازم تطلع على la spécialité تاع هذاك الانسان. donc si c'est un scientifique par exemple لازم تفهم spécialité تاعو شنو هذا السوجي وشنو donc préparer le discours هذاك. donc c'est هاد لا بارتي كاشي تاع الايسبرغ بزاف ناس ما يشوفوهاش ويحبسوا في يعني لاكت دو ريداكسيون الوغ كو تقريبا تقدر تقول شحال 80% من لا بارتي من الخدمه تاع الويب رايتينغ اون جينيرال ما راهوش في لاكت دو ريداكسيون باسكو لاكت دو ريداكسيون ساهل فهمتني سيفي دو ميتريزي لا لانغ وكلش. Après, oui, bon, flaque de rédaction, il y a l'insertion de mots-clés, il y a l'adaptation, le discours. Par rapport à l'audience, exactement. Par exemple, ça, c'est le problème. On a soulevé des problématiques de façon anarchique, mais qui suivent معنا donc voilà حين يشوفوا les problématiques اللي حنتلقاهم. problème par exemple كاين صارت لي plusieurs fois يقول لك انا عندي واحد صاحبي جورناليست هو يدير لي لي تكست. وي صاحبك جورناليست ويعرف يكتب واللهم بارك يعني احنا ما قلناش ما يعرفش يكتب حاجه. اسكو لو تكست عنده د لامباكت ولا لا؟ اسكو لو تكست يعرف يكتب في الجورنال يعرف يكتب في الوطن اسكو يعرف يكتب في السيت تاعك اسكو يعرف يكتب في البلوك تاعك كما قلت لنا تيتر انفورماتيف تما اذا لو تكست تاعو جوست ينفورمي ما فيهش ما تيتر انفورماتيف باسكو علاش الكومبورتمون تاع انسان راح يشري جورنال الكومبورتمون تاع انسان راح يسكرولي ماشي كيف صح اللي راح يشري الجورنال دا من وقته صباح جاز البيرو طابا هو معول يقرا الجورنال خير الجورنال تاعو معول بالليل اليوم كي يكون يستقهوى راح يفوتي الجورنال هذاك وراح يقرا
تا الارتيكل ولا تا الكرونيك معناتها تكست يعني ردو كيما تحب راح يقراه ماشي يبدا يقرا ديلين ويرمي الجورنال الوغ كو باش انسان يكون يسكرولي فيسبوك عنده دي وتنتربولي الاخر تاعو فوالا عنده دي باك الى سبامي بدي ميليي دانفورماسيون على مره وانت اسمح لي برك شوف الكاميرا لازم تعاود كونفيغوريها تعرف ولا نجي اذا نجي نورمال ما كاش مشكل صعيبان المؤلف ماشي انا اللي مبانك انا نكون من اللور دونك اليوم راني هنايا دونك لازم نوقف عليك سفيان ادعوا له يشفي ربي مريض انا من نسيم ونكون انيس ونكون مليحه واعره هذه تاع نسيم هذه واعره تاع نسيم نو عليها بروسي هذه نورمال عندك زوج مازال الثالثه هذه كنا في جورناليست فوالا جورناليست دونك كومبورتمون تاع انسان يكون يسكرولي في فيسبوك انت باش تقنعوا باش لانفورماسيون تاعك au milieu de milliers d'informations اللي راهم سبامين في الفيل داكتواليتي تاعو ديتوا بلي هو ما يمدش بلوس دو 3 سكوند باش يشوف الاخر تاعك دونك كومون فير باش هذاك التكست ينتربوليه اسي باش يحبس ويدخل في اللين وكي يدخل في اللين ما يعاودش يخرج ويقرا الارتيكل من ا لزد ويفهم اي سي بوسيبل مام بالك تبوسيه يدير اون اكسيون اشتي ولا سابوني ولا دو فاصون جينيرال دونك سا سي ان غرو بروبليم دونك لي جماعه لي جورناليست جماعه لي ليتيرير جماعه اللي عندهم une certaine maîtrise تاع لا لونغ ça ne veut pas dire forcément باللي ils font de bons rédacteurs web ou de bons كاين ناس يا اخو والله ما فهمت دو فاصون والله ما فهمت مالادروات يعني او سونس لينغويستيك يعني يديروا كالكو فوت هكذا يبقى التكست تاعو بوكو بلوز افيكاس على انت بالدكتوراه تاع ليتيراتور تاعك فهمتني اي هنا يخرج ان اوتر بروبليم ثاني اللي هو الناس هذوما اللي كيفون دي زيتود ليتيرير Bon, en Algérie, quand tu fais des études littéraires, forcément, à 85%, في السيام ولا في الليسي ولا تكمل لا ريشيرش اكاديميك تاعك مي راح تقرر اذا حبيت تخرج وتروح الدومين تاع لونتربريز عندك بوكو دو شانس راح تروح سواء الكوميرسيال سواء الماركتينغ اذا حبيت كيما انا اي سي ان كا تري بارتيكولي on va dire rare ماشي particulier parce que كاين اذا حبيت تدخل في الماركتينغ tout en gardant يعني الباك جراوند تاعك اللي لايمتو تاع لي لاتر تاع لينغويستيك وما شابه وباش تفيكولي هذاك السافوار اللي لايمتو في 5 سنين تي تنجكتيه في وكيفاش يديروا لابال هذا شغل نعيط لما ديجيتال ما نعرفهمش شكون هما هادو لما ديجيتال ولا هذاك هذاك الى مي دو كوتي واش قرا ريانفيستير هذاك الباجاج تاعك اللي لايمتو في ديبارتمون تاع فرونسي ولا تاع انجلي ولا تاع عربيه و ديبارتمون دو لونغ باش تريانفيستي في الماركتينغ سي ديفيسيل صح سي ديفيسيل اوكي خو ماشي مشكله واش تحبني نسقسيهم باش تقعد دير دي زيسي باش دي زيسي ندارو انت واش قريت صح سي دي كونيسونس سي دي كونيسونس كي سون ادابتي لوش راهم حابينك دير اذا تسمح لي ابوبري انيس اذا فهمت جور انا كي نتعلم تما اون لونغ ونميتريزيها مليح لازم لي ديزيسي باش نعرف واش من خلاص على بالي خلاص انا هبل فيك اللي يلحقوني والبيوت تاعي خلاص ماشي مشكله دوك نعيط لهم نروح الميسنجر وندير ابل ديراكت ياك اصبر دوك ندير لهم قولي باك واش حبيت نسقسي انا مش نهضر على اللي يقرا اون لونغ الا ميتريز بوين انا نهضر على انسان
اللي قرا 5 سنين هذيك لا il faut savoir بلي كي تقرا 5 سنين لونغ en Algérie هذيك دي موديل تري ريش. علاش بزاف ناس ما يحبوش يقراو لونغ باسكو تجيهم طايحه. علاش تجيهم طايحه؟ باسكو كاع واش قرا اون فان كونت ما راحش يستغلوا. وعلاش ما يستغلوش؟ علامه استفهام. انا سكو جيساي دو فير سي كو هذاك الباجاج اللي لا يمنع كون جو دي باجاج باسكو استعملتها بزاف ان اكزومبل كونكري باش نفهموا مليح. كان عندنا موديول اسمه سوسيو لينغويستيك. سوسيو لينغويستيك سي كوا؟ سوسيو لينغويستيك تيتودي اون لونغ في الكونتكست سوسيال تاعها. مثال l'Amazigh. Il y a eu beaucoup d'études sur l'Amazigh et c'est justement grâce à ces études les l'haqna les c'est pas un dialecte, c'est une langue وعندها. Donc كان نحبوا نفهموها وكان نحبوا نسيو زعما نسيو est-ce que l'Amazigh تنجم تكون un bon message publicitaire ou un bon message de communication en général. كيفاش نعرفوا si ce n'est en passant par des procédés scientifiques. مثال جيزي ولا أوريد حبت دير ان سبوت بالامازيغيه ما تنجمش تريسكي فهمتني باش قنعناهم يديروا دي تروك بالدارجه اكسيون دونك ويب على دي ديجيتال او معنا انيس دونك سي ان سبيسياليست عطينا لا كيسيون تاعك ويب على دي ديجيتال با بريمو انا شوي با يعني je suis un novice en terre. Est-ce que tu peux m'expliquer déjà ça? هذه درناها ديجا راك حابب تلحق؟ هذه درناها في الديبي مي ما على باليش اذا انت راك حاب بدو تكست تلحق ما على باليش عندك اون كيسيون انا بارابور كيفاش دير لا ريداكسيون تكست ولا اسكو راك تحوس على دي زوتي ولا ما على باليش كان تكون عندك اون كيسيون بارابور هكذا في هذا لو سونس هذا تكون خير باسكو علاش كوتي ديفينيسيون انا درناه ديجا. Ouais, mais c'est كيفاش تقولوا سي بيان بلو كومبلكس. انت كيفاش درت نعطوك ريزومي صغير راح دير لي ريزومي يا داكور اوكي ميرسي او جاي ريزومي دونك قلت راهو جاي ريزومي تاعك اون اون فراز دونك اون اون فراز شغل لا ريداكسيون دو تكست و كونستركسيون دو كونتوني كيما نهضروا عليها شغل réellement c'est quoi en une phrase ou واش نقدر نجيب بها. اوكي خلاص لابيل فارس سي بون ريزومي تاع لا ريداكسيون ويب اي سا طون بيان هذاك صح نسيم بيسكو بالك كاين اللي جاو في الوسط اكزاكتومون وكاين بالك اللي تبع وتال ما عطيت لنا شغل دي زانفورماسيون ريش لا مديت لنا بزاف لي زانفورماسيون ريش وعباك باللي الناس شغل جينيرالمون ما عندهمش كاع الباجاج تكنيك باش يقدروا باك يفهموا كاع واش انا نهضرك فهمني. دونك لو كان نحبوا نمدوا براف تسمى ريزومي فوالا ريكابيتولاسيون وواش ثاني شغل باسكو علاش جور انا ماذا بيا نبيعوا هاد الكونسيبت هذا تاع لا ريداكسيون دو ويب ولا كونستركسيون دو كونتوني. علاش حاجه بيسك حنا ديال رانا دي دومين على بالنا لامبورطونس تاعها ودوزيامون الناس ما على بالهمش لامبورطونس تاعها. دونك انا ماذا بيا تقول للناس وشنو هو الخدمه تاعك واش تقدر تجيب بها. لا ريداكسيون ويب بون لا ريداكسيون سي حاجه نعرفوها ديجا فوالا تيكزيستي ديجا كيما قلت لنا لي جورناليست اي تو اكزاكتومون تيكزيستي من بكري ملي اكزيستي الانسان تيكزيستي ملي بدات ليكريتور قول لي ملي قبل ما تبدا ليكريتور كاين اكزيستي تكست اورال وقبل تكست اورال كاين اكزيستي سكون ابل تكست جرافيك. المهم تكست اورال هذه سي لا بريمير فوا نسمعها ما نكذبش عليك تكست اورال سي لا بريمير فوا نسمعها تقرا ليتيراتور تقرا تكست ما عنديش الباكاج تاعك خويا يعني سي بور صراك هنا اليوم الله يبارك فيك. دونك كي على لافينمون تاع انترنت الكومبورتمون تاع الناس تبدل صح بريميرمون بارابور ما بقاو باغ اكزومبل مثال ما ممكن نقعدوا دون ان اكزومبل بيرمون ليتيرير
الناس جازوا لي لا ليكتور في الكتاب ولا ليكتور سور سيبور نيميريك. سيبور نيميريك. ولو كان تسمح لي انيس قلت واحد الحاجه تري امبورطونت اللي انا حاب نطلق فيها اون فراز باللي دوكا ولينا دون اون سوسيتي دو سور كونسوماسيون يعني شغل كيما قلت لنا الناس راهي بومباردي دانفورماسيون ودوكا لانفورماسيون ولات بكري باغ اكزومبل كي تصرا حاجه تبقى شهر وحنا نهضروا عليها دوك كي يصرا ان ايفينمون كبير نهضروا عليه يا ربي يومين 3 ايام ماكسيموم بعد صاي جور شغل هنايا وين جو بونس مات دونك على بها ربي يرحمه دونك كيما قلنا سي بور سا شغل هنا اللي تبان يعني لامبورطونس تاع لا ريداكسيون شغل وين لازم شغل في الفلو الكبير هذا دانفورماسيون راهو يحيط بينا حنا كامل فافي دو تو لي جور تاعنا ومهما كان لو سيبور هذاك سوا ريزو سوسيو ولا سيت ويب اكسيتيرا كيفاش نقدر انايا نديستينغي روحي من لا ماس هذيا وناتيري الناس بلا ريداكسيون كونستركسيون دو كونتوني اكزاكتومون هذه اللي كنت جايك فيها دونك كيفاش كتبدلوا انا درت لك الانتروداكسيون تبدلوا لي كومبورتمون تاع الناس وتبدلوا لي سيبور دو ترانسميسيون تاع لا كومونيكاسيون اي دونك فورسيمون لازم التكست يتادابط التكست لو بروبليم سكو مازال نديرو مازال بزاف ناس يديروا دي تكست على لونسيان كي نسون با ادابتي للويب ني لي كانو ني الكومبورتمون تاع الناس تاع لي انترنت لي زوتيليزاتور واش نربحوا اي سوبوزون رانا ديسيدينا نديرو دو تكست بروفيسيونيل واش نقدروا نربحوا كيما قلت احنا دوكا اون ميساج ا فير باسي يعني اون انتربريز باغ اكزومبل ميساج هذا سواء يكون بوب ولا كوم ان جينيرال يفو سافوار بلي كيما قلت الميساج تاعك راح يجوز بين دي ميليي ولا دي ديزان ولا دي سونتين دو ميليي دوتر انفورماسيون لي سبامي و لوتيليزاتور سي لو تكست تاعنا كي فا فير كو راح يكابتيفي لاتونسيون تاع ياديري هذاك الميساج اي نون با لواحد اخر ان فيت سي سامبل هو الميساج دو كومونيكاسيون فيه دو بارتي فيه الفيزوال وفيه التكست صح بون فيزوال يعطيه والتكست يكونفيرتي باسكو الفيزوال يجيبو صح بعد كي يجيبو تيرا لاتونسيون تاعو الفيزوال راح يقرا واش يقول هو الفيزوال اسكو معليش تمدنا جور ان اكزومبل على واش قلت لنا ونيستريو هذا ليكزومبل باغ اكزومبل اون افيش فيسبوك باسكو غنشوفوها بزاف جور كيفاش يتخدموا جور لي زافيش فيسبوك ولا ما نعرفش لي زافيش فيسبوك جور شغل كيما واش قلت لي نتايا شغل كي تخدم اون افيش كي فيزوالمون الاتير ومن بعد لو تكست فا كونفانكر لا بيرسون هذيك باش تشوف لو ديتاي هذاك نو ماشي هكذا سي دوكا قبل ما نبداو اللايف قبل ما تجيو نتوما هنا في البيرو كنت نخدم اون بوبليسيتي فيسبوك ادز اون بوبليسيتي سور فيسبوك لافيش نخدمت كي جيت لونسي البوبليسيتي تاعك بون هاي لك لافيش درت ديفينيت لا سيبل تاعك وكلش داكور لافيش يجي معاها بتي تكست بيان سور التكست هذاك بار ديفو فيسبوك يدي ان مورسو من التكست تاعك من لاباج تاعك ويحطو وكاين بزاف ناس ما ينتبهوش يقول لك بون هذا التكست اللي دا يخلي هكذاك ويلونسي لا بيب تاعو اي فو سافوار بلي ميم اذا لا بيب تاعك خرجت وجاو الناس وشافوا الفيزوال واذا التكست تاعك يعيي ومقطوع في النص وما n'a pas été traité il n'a pas été traité بلا بون فاسون راح تبردي بزاف ناس صح ويروح الانفستيسمون تاعك اون فان اكزاكتومون باسكو انت تخلص في هذيك لا بوبليسيتي دونك اوتون ترونطابيليزي الانفستيسمون تاعك Et donc j'ai passé le cas par exemple 45 minutes وانا مع هذاك لو بتي تكست اللي يجي مع لا بيب اللي فيه 90 كاركتر ما لازمش يديباسي 90 كاركتر دونك سي اون فراز يعني لا فراز واش دير عندك اون انا ماذا بيا لودونس تاعنا تنوتي باللي ريح 45 مينوت باش يدير ان تيتر فاهم شغل ماشي باش يعرفوا باللي لو تيتر تاع لا بيب يعني حبيت دونك حبيت نقول لك شغل هذه هي باش نابوي لو بوين على كيما قلت لنا من قبل انيس باللي لا كونستركسيون دو كونتوني هذا ماشي جور واش جاك في راسك اكتب راك فاهمني دو مومون وين يلحق ان تيتر ولا اون فراز كيما قلت لنا تريح 45 مينوت باش ديرها شغل ايماجيني انت 3 باج ولا واحد يقول لك كتب لي اون اوفر دو سيرفيس ولا ما على باليش انا يعني لو كان تكون نيميريك بي دي اف ولا دونك جيماجين انا 3 باج ولا شحال تريح دير باش تكتبهم وتلحق وين حاب هو خدمنا يا باسي لونطون خدمنا كاتالوج بور لانيكدوت خدمنا كاتالوج تشبه كاتالوج اي كاتالوج فيه il est à 90% c'est des visuels تاع البرودوي تاعهم اكزاكت وفيه un petit texte لتحت
de présentation تاع لي برودوي texte هذاك le volume تاعو il est vraiment miné réduit et le client ما فهمش كيفاش قعدنا جو سي با شحال وحنا نتناقشوا معاه على لا كونسيبسيون غرافيك باسكو ما هموش كاع التكست صح صدقني والله ما قراه تتمبريما ما قراش التكست هو جو لي زيماج اللي شابينو لي زيماج هو لي زيماج ابري وداير اذا تسمح لي انيس هذه ماركيناها بزاف وين ولات دوكا لا كومونيكاسيون بزاف اورينتي للفيزيوال اسكو هذا سي فينومين الحكايه تاعي بعد ريبوندي لي على هذا ريبوندي لك عليها ابري في لا فاكتور لي تكست جاو غاليين على لي فيزيوال ما فهمش قال لك انا هذوما لي تكست ما سمعتش بهم كاع شغل جاو دقيقات تاليه الوغ كو الاخر صافي ان موا وحنا نتلاقاو ونخدموا عليها ما كانش عارف بلي ديريير هذيك الحاجه اللي كاين نفهموش حنا كنا درنا طرافاي كولوسال على لي تكست هذوك ولي تكست هذوك اون في اون سورت كو يل دون في للبرودوي يعني فهمنا البرودوي هذا وشنو لا بارتيكولاريتي تاعو وسولون لا بارتيكولاريتي تاعو شكون السيغمون كليون اللي راه يستينيبل يشري اسكو باغ اكزومبل خايف هذوك لي برودوي كاين ان برودوي كي فورسيون مثال تليفونات كاتالوج سي با تليفونات مي جبت ليكزومبل تاع تليفونات داكور باسكو خدمنا ثاني مع مارك تليفون soit un téléphone اللي يسوى مليون و200 وان تليفون نقولوا لو بلو شير تاع لا مارك سوا ديزون يسوى 4 ملايين ونص ولا 5 ملايين مارك دو برودكسيون لوكال داكور il faut savoir بلي هذاك يشريوه الناس اللي لاباس بهم اي دونك تكست دو ديسكريبسيون الكوبي رايتينغ تاع هذاك البرودوي تاع مليون و200 ماشي كيف سي نورمال هذا كيفاش راح ديرو اون افون هذاك كيفاش راح ديرو اون افون ماشي كيف اي دونك بون الحمد لله كليون هذاك مشي لك هكاك بزاف دونك خلصنا في لافاكتور تاعنا مي اون اوري با بو الفير مع واحد اخر اون اوري با بو كونساكري هذاك لو طون اللي يلزم لي تكست باش كاتالوج يخرج حاجه شابه ويخلصك حقك فيه اكزاكتومون ليكزامبل دوك انت هضرت لي قلت لي كونسونطري بزاف على الجرافيزم ماشي انا واش ريماركيت اذا تخليني جوست باسكو ما حبيتش نكوبي لك دونك فوالا لا فراس تاعي سيتي تريماركي باللي دوكا وانا نهضر على شال بالك مونديال من البوين دو تاعي على شال مونديال من البوين دو تاعي جوري يصراو بزاف لي زارناك في هاد العفايس تاع لي زافيش ولا عفايس تاع شغل الماركتينغ دوكا دي فوا نلقاو دي كا وين يكون مال اورينتي مي بصح وين انا نحب نلحق لك وين بالك ليماج ا ايتي ميز اون افون بلوس كو لو تكست جور نعطيك اكزومبل انت تشوف التليفون بالك صوروه دون فاصون يخلعك مي الناس لو كان قرات لو تكست انسويت تعرف باللي اسكو هذيك ليماج ريالمون شغل ال ريفليت واش يسوى لو تليفون هذاك ولا لا ما باش اذا فهمت ليدي تاعي جور ليماج اي ميز اون افون اكثر من التكست والناس ولات تنبهر بليماج اكثر من لو تكست الوغ كو لو تكست هو ريالمون جور هو اللي ريالمون يديكري لك لا فالور اكزاكت تاع هذاك البرودوي ماشي هي ليماج باسكو ليماج تقدر تتريتها ولا واش تقول انت فيها هدرت بزاف حاجات على مرة واعره رافاليت يا خويا رافاليت premièrement oui c'est vrai les communicants ou les annonceurs ils donnent beaucoup plus d'importance l'image أكثر من التكست et la preuve حاجة بسيطة يعني un designer graphique شحال يخلص عندنا un rédacteur web en supposant que يستعرفوا به انه سي ان ميتي ابارونتير ريداكتور ويب هذه اذا تعرفوا به ويدير فيه اون كارير يعني كونش دي يستعرفوا به ماشي هكاك برك اكزاكتومون ريداكتور يعني il a eu de l'expérience ريداكتور ويب سينيور وعنده de l'expérience la différence est flagrante راح par exemple n'importe quel site de freelance par exemple تشوف كليرمون باللي لي بريستاسيون تاع لي graphistes sont mieux payées, elles sont beaucoup plus nombreuses, les propositions de prestations sont beaucoup plus nombreuses. On veut dire le nombre de graphistes, quand tu cherches un graphiste de bonne qualité, mais en général les graphistes ils sont beaucoup plus nombreux que les rédacteurs web. Ce qui est, je trouve, c'est mathématique, les graphistes. يخدموا دي فيزوال اللي راح ينداروا دون دي ميساج ويجي دو تكست معاهم وعلاش كاين بلوس دو غرافيست كو دو برودكتور دو تكست ولا دو سكون ابل دو كونسيبتور ريداكتور
وعلاش كاين اكثر الوغ سي ميم نومبر دو فهمتك شغل الميساج هو على فان يتكومبينا ليماج والتكست دونك سا بروف بلي كاين فورسيمون بوكو دو تكست لي مامبروفيزين منديرين اون اماتور الوغ كو فهموا بلي لا الفيزيوال ما يندرش بالبينت انا عجبني ليكزومبل تاعك هذا فهموا بلي الفيزيوال ما يندرش بالبينت صح بلي كاين ناس قرات ميتريزي دي زوتي ولازم نخلصوهم هذوما الناس باسكو يقراو باسكو سا برون دو طون هادو ومام ليكسبيريونس هذاك باسكو تقرا حاجه والاكسبيريونس حاجه واحده اخرى جورك تقدر تجيب واحد فريشمون ديبلومي ما عادش يكون عنده التكست تاعو ما عادش يكون عنده لامباكت كيما واحد ريداكتور شيفروني هذاك الريداكتور شغل راح يقيس لك بوكو بلوس فهمني دونك حبيت نلحق لك بلي ليكسبيريونس ثاني سو باي c'est clair donc ça c'est un problème pour plusieurs raisons علاش déjà parce que il n'existe pas de formation de rédaction web il existe une formation qui est l'image parce que de langue il existe une formation de marketing mais il n'existe pas une formation جايه بيناتهم اللي تستعمل التكست في الماركتينغ اللي تستعمل دي موديول باغ اكزومبل اللي كنت نهضر عليهم يقراهم اون لونغ تسيي تادابتيهم باش تقدر تدير ولا واش قلت فيها ça c'est un problème تكزيستيش فورماسيون بيسكو ما تكزيستيش فورماسيون ما اكزيستيش ديبلوم احنا عندنا يموتوا على الدبلوم يموتوا على الدبلوم رافاليت يا اخويا دير هكا رافاليت اليوم صباح برك كان عندنا هذا باسكو صح سي فري كو يا دي باسكو سور لو تيران فوالا سور لو تيران هذيك هي اي دونك يا با دو فورماسيون با ديبلوم ريزولتا ما كاش كيفاش سي لوجيك ما كاش كيفاش تستعرف بها كميتي ابارونتير كو تشوف ناس ينفيستيو حياتهم فيه شغل لك تقمر كان تحب تقول انا جو فير دو ما كارير ولا دو ما في ننفيستيها في لا ريداكسيون ويب سي ريسكي باسكو اذا ست اليوم اون انتربريز كي فا ميزي سور توا الغدوه تغلق الشركه هذيك ما تلقاش واحد اخرى اكزاكتومون الوغ كون طونك جرافيست يحوسوا عليك بشي معاه يحوسوا هما يحوسوا عليك فهمت هما يحوسوا عليك سكي ني با الكا تاع لي ريداكتور انا علاش ضحكت باسكو سي ا بو بري لا ميم شوز مع لي ديفلوبور جور لو كان تحكم شغل الخدمه تاع هذاك الجرافيست مع الخدمه تاع هذاك الديفلوبور سي كومبليمونتير كيما قلت مع لو تكست وهادو في ثلاثه ديجا هما سون كومبليمونتير شغل لو ريداكتور والكونستركتور هذاك دو كونتوني مع الجرافيست هذاك ومع لو ديفلوبور شغل كاع رايحين يخدموا مع الاخر نقولوا يا سيدي باغ اكزومبل ان سيت ويب تلقى مايل شغل الجرافيست عنده هذاك فاهم عنده ان بلوس على الجماعه الوغ كو الجماعه شاربون وتتعب اوطون كو لوي ياك فاهم سي فري شغل راني فاهمك في هذا لو سونس هذا en parlant de ça tu as bien fait qu'ils parlent ils sont complémentaires la preuve c'est que donc il existait des écoles de formation spécialisées en numérique où les formations les proposées c'est des formations d'art graphique parce que c'est devenu comme je c'est complémentaire l'art graphique la rédaction web et marketing digital en général ou développement web. وهذه حاجه عجبتني c'est de la com digital en général. اوكي سي بون ماشي انا كان راح لاخر دونك من بعد اوكي دونك درنا اون كونكلوزيون انيس نديرو اون كونكلوزيون ولا عندك دوطر بوين تزيد تسولينيهم rapidement il y a d'autres points ou conclusions نديروهم كاع كيف تكتوكا ودور
كاين مايونيز فارس كاين مايونيز حرك كما قال واحد السيد تعرفوه حرك المرميض حرك ضرب الفون كاين اللي يحب المحروق على بالك دونك لا فورماسيون لحقت ليها باغ اكزومبل انا دوكا جو سوي فورماتور في ايكول الجي شفتك اسمها كامبوس 22 سي اون ايكول سبيسياليزي في لي ميتيي دو لا كومونيكاسيون نوميريك وانا سانسيرمون جو ريسبكت بوكو الطرافاي تاعهم وماشي كي راك قدامي شغل مع الجماعه شغل لا فاصون كيفاش يابورديو لا فورماسيون اي تري بروفيسيونيل تري ستركتوري يعني شغل الواحد يشهد لهم سي با لي سول مين تا كي ذكرتهم on essaie de démocratiser la formation في هذوما les domaines bon la rédaction web on peut dire بلي هي اللي راهي محقوره اكثر من الاخرين باسكو نتوما راكم شويه لاباس بارابور لي غرافيست مليحه rédaction web قلت لك سي كازيمون شغل الناس ما تستعرفش ما بالميتي تاعك exactement donc la formation je pense que il y a la solution يعني كي يقولوا exister des formations à part entière تولي كاينه د لا كاليتي د لا كاليتي ويقولوا الناس يستعرفوا بها et ça sera payé يعني بلا فالور تاعها دركا لا فورماسيون باش تولي تكزيستي لازم الناس اللي qui ont fait ça pendant assez longtemps يعني و qui ont un bagage متراوح بين la langue والماركتينغ pour faire ça كيما انا j'essaie de faire donc الناس اللي qui arrivent à faire ça ماذا بهم يروح يبروبوزي انا جو سوي ان تران دو كونسيفوار دي بروغرام باسكو البروبليم في البروغرام فهمتني صح بور ادابتي هذاك الباجاج تاع اللي قريناه ان سيونس دو لونغاج مع الماركتينغ سي ان غرو ترافاي يعني اللي راهو نص بين لا ريشيرش سيانتيفيك ولا اكاديميك فهمتك صح ودومين تاع لا فورماسيون بون حنا نطالبوا السلطات المعنيه اللي يعطونا شويه يعطونا وذنهم بالك نديروا حاجه مع لا اونتر لا فورماسيون برو ولا ريشيرش سيانتيفيك هذه دو 1 de 2 puisque ça c'est la solution يعني clôture et de 2 قبل ما نكلوتيريو كاين ان سوبر بروجي حبيت نهضر عليه انا نخدم عليه ماذا ودير في بالك ماشي غير ليكا دير في بالك شغل لما ديجيتال راح تكون ان شاء الله دائما انا حبينا تكون لا بلاتفورم لهاد لي بروجي هذوم تفضل انس نو سا سي لا خلينا بون مانيش نهضر على لاجونس تاعنا لا ما على باليش واش راك راح تهضر انا باش يعرفوا مازال ما تفاهمناش على واش راك راح تهضر شغل هضر واش حبيت كاينه on lance une agence spécialisée dans la production de contenu donc textuel, rédaction web, copywriting et ça sera la première agence spécialisée en production de contenu qui va faire quelque chose de bien. Ça n'a pas encore été lancé mais déjà c'était pas le projet que tu n'as allé c'est entre parenthèses هذه pub تاع خلينا placement de produit product placement voilà نقولوها باش placement de produit à part qu'il y a un projet اللي لازم مي الور شوف لازم الناس كاع يبارتيسيبيو فيه ماذا بينا قلنا نتوما اي كومبلي قلنا هذا البروجي انا كاين هنا في بليده سي كومبليمونتير دار جرافيك l'association البدر l'association البدر سي une association de lutte contre le cancer voilà c'est pas une association وهذه حاجه عجبتني c'est la association qui a été décoré par l'OMS à plusieurs reprises vraiment le travail تاعهم سي حاجه contre la lutte contre le cancer كاين بون ديجا باش اللي ما يعرفوش البدر واش داروا البدر ils ont créé دار الاحسان دار الاحسان سي كوا داير سمعت بها انا ديجا سي ان ليو وين الناس اللي جايو مع لي مالاد تاعهم لا فامي تاع لي مالاد ولا لي مالاد اون سوا هما كيجيو البليده باش يروحوا لجوانفيل للسبيطار ما عندهمش وين يباتوا كاين بزاف ما عندهمش وين يباتوا دونك ils sont complètement pris en charge في دار الاحسان سي ان ليو اكستراوردينير سي دو 3 étoiles مانيفيك عبالك تحس بلي ما راكش سي با دو بريكولاج ما تخسرش كومون دير الكرامه تاعك وما تتمرمدش كي تجيب واحد مريض يداوى هنا في بليده دونك دار الاحسان سي فريمون حاجه سي انيمي بار دي bénévoles ou des gens qui consacrent beaucoup de temps à ça هذه سي بور افوار باغ اكزومبل البدر واش دارت كلش ان بروجي تاع البدر كي ان بروجي شوف سي ان ce qu'on appelle un centre d'oncologie pédiatrique. C'est quoi? C'est un hôpital spécialisé pour la prise en charge des enfants malades de cancer. Et il y aura un pôle qui prend en charge l'éducation ou divertissement, où il y aura vraiment une prise en charge par des médecins spécialisés.
Le projet il a déjà été entamé. L'hôpital de l'espoir. L'hôpital de l'espoir, il nécessite bien sûr, ça nécessite des fonds. Donc on travaille à récolter les dons. Le prochain événement, une récolte de dons, ça s'appelle Relais contre le cancer. D'accord. Donc on va publier.